السلام عليكم ومرحبا بكم وان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحة وعافية. خياتي اليوم رايحين نديروا طريقة تقطيع الدجاج بطريقة احترافية. راح نقدم لكم هنا طريقتين وطريقتين في زوج عمليتين هنا باش تخرجوا طرف تاع الدجاج يحمروا لكم وجهكم وتقدروا تحطوهم لضيافكم. وقبل ما نبداو لي فيديو نقول لكم ما تنسونيش في اللايك والكومنتير والشير، واللي اول مره يدخل القناه يشترك ويفعل زر الجرس باش يلحقوكم الفيديوهات. ولا كيما راكم تشوفون هنايا عندي دجاجه نتاعي، رحت نقيتها نحيت لها كامل هذوك الشعرات تاع الريش اللي كانوا فيها، وديتها للفرن تاعي ولا طابونه ولا شوطتها وغسلتها بالماء والملح والخل. كما راكم تشوفوا هنا أنا عندي دجاجه، شوفوا لي كويس تاعها. الدجاجه يجوا لي كويس تاعها غير مدبزين وصغار وسمان، ما يجوش طوال، والصدر تاعها ما يجيش كبير بزاف. كما راكم تشوفوا روحوا نحكموا موس يكون قاطع. نبداو نحو كامل في هذوك الزوائد. كما راكم تشوفوا الفيديو راه يعبر. فوالا كما راكم تشوفوا نقعدوا نحو فيهم ونبداو نخدموا. كما راكم تشوفوا نبداو بالكويس تاعنا بهذه الطريقه، طريقه سهله وبسيطه. فوالا كما راكم تشوفوا نحو كامل الجلدات اللي في الدجاجه تاعنا وهذوك الزوائد. كما راكم تشوفوا نروحوا نجبدوا لي زابان تاعها من الاحشاء تاعها. انا كيما هنا الدجاجه تاعي راهي منقيه ما فيهاش الاعشاء، فيها غير هذوك لي زابا. كما راكم تشوفوا نحلها بهذه الطريقه. فوالا كيما نتوما كي تشرو لي كويس من عند الجواج ولا من عند البوشي تاعكم، هذه القطعه اللي راني نقي فيها الجواج يقسمها تجي مع لي كويس. كيما كيما انايا هنا كيما راكم تشوفوا انا راني نحيتها وحدها. هاد لي كركاس انا نقولهم لي كركاس هادو نرموهم نديرو بهم لا سوب ولا نديرو بهم بركوكس ولا كاش اكلات هكايا نرموهم باش يتلقوا لنا البنه. فوالا كيما راكم تشوفوا نتبعوا كامل نسيباريو. راكم شفتوا هذيك العظمه تجي فوالا كيما راكم تشوفوا نقطعوه هكا بهذه الطريقه الموس يجي في الوسط. فوالا كيما راكم تشوفوا شوفوا الطريقه اللي نحيتها بهم. فوالا نزيد نحي هادوك كيما هادو تقدروا ديروه بهم شوربه فريك ولا شوربه فيرميسال ولا فديوشات ولا كيما حبيتوا. هاد لي كركاس فوالا راكم تشوفوا هنايا ظرف تاع الدجاج يحمروا الوجه، تقدروا تحطوهم لضيافكم. فوالا كيما راكم تشوفوا ولا تقدروا تقسموها هنايا كيما راكم تشوفوا الطريقه. فوالا رانا كملنا تقطيع الدجاجه نتاعنا. نروحو نزيدو نكملو هذيك لا كركاس، نزيدو نحو لها هذوك لي بومون كيما راكم تشوفوا نحو لها كامل الجلدات ولي بومون نقوها مليح. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا ودوكا نروحو نقو لي زابا. كاين بزاف البنات اللي ما يعرفوش ينقوا لي زابا نتاع الدجاجه. فوالا هذا القلب نتاع الدجاجه كيما راكم تشوفوا راني حليته بهذه الطريقه. فوالا ودوكا نروحو للكبده تاع الدجاجه والقينصه. فوالا بهذه الطريقه. هنا في الكبده تاع الدجاجه ردوا بالكم هذيك المراره تترتق لكم وتسيل لكم على لو بولي تاعكم ولا على الكبده تاعكم. اذا سالت هذيك المراره عرفوا بلي لو بولي تاعكم يجي مر. كيما راكم تشوفوا القنصه شوفوا لاسيس اللي لهنا ما راكمش رايحين تحلوها من جهه المقطعه، تحلوها من هذيك الجهه اللي تجي كامل كيف كيف. فوالا كيما راكم تشوفوا هذه هي الجهه اللي راح نحلها منها. الا حليتوها من جهه الغلط راح هاد لابوش لداخل راح تتقطع ودير ديقه يسيل عليكم كامل هادوك هذيك الماكله تاع الدجاجه اللي في ليستوما تاعها. فوالا كيما راكم تشوفوا نحلوها. نروحوا للكبده نتاعنا. هنايا الكبده تاعنا حكموا هذيك المراره هكا وسيو نتوما ديباسيو غير شويه الكبده باش ما تقطع لكمش هذيك المراره وتسيل لكم. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا هادو هما لي زابا تاعنا تاع الدجاجه تاعنا مقطعين باحترافيه
وما فيهمش ميم شويه تاع شحمه. كما راكم تشوفوا هذا هو لو بولي تاعنا بعد ما قطعناه بطريقه احترافيه. فوالا نروح نجيب بلاطو ونستفوا هذوك الطراف تاع الدجاج في البلاطو. شوفوا الطراف تاعنا هنايا هادو لي كويس تقدروا تقطعوا شاك كويس على زوج قطع. فوالا كما راكم تشوفوا. شوفوا شحال من قطعه خرجنا بالدجاجه تاعنا. وهادو قطع كامل بريزونطابل نقدروا نحطوهم للضياف ولا يحمروا لنا وجهنا كاين نحطوهم في الوصفات نتاعنا. فوالا كما راكم تشوفوا. شوفوا الكويس تاعنا كيفاش قطعناهم. فوالا فوالا كاين واحد العصعوص كينقطعوه يجي سوا يجي في الوسط لي كويس ينقسموه على زوج. هذه هي الطريقه نتاعنا في تقطيع الدجاجه. وهاد لي كركاس اللي يقعدوا كما قلت لكم ديروا بهم لي سوب ولا رموهم في شريبه ولا كل مرة واش دير بيهم. فوالا كما راكم تشوفوا. نروحوا دركا للدجاجه تاعنا الثانيه وطريقه التقطيع تقريبا نفس الطريقه يختلف غير في الصدر. ولكن كما راكم تشوفوا الدجاجه تاعنا كما قلت لكم نقولها الريش ونشوطوها ونغسلوها بالماء والملح. ولا كما راكم تشوفوا هنا نسلخوا لها غير شويه. فوالا نروحوا لي كويس نحلوهم بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش نقطعوا لي كويس. نروحوا نقطعوهم ديريكتومون دو بهذه الطريقه. فوالا فوالا شوفوا كيفاش تبليوهم كي تبليوهم يجي هذاك العصعوص في الوسط. نروحوا نقطعوه. شوفوا هنايا هذه الطريقه اللي تختلف. شوفوا هنايا الجنحين كيفاش نقطعوهم. الجنحين هنايا راح نخرجوهم قطعه. وهذا بنفس الطريقه راح نحو هذوك لي كركاس. فوالا هذه هي لا كركاس اللي قلت لكم البوشي كي يقطعها في الوسط تجي تنقسم على زوج يجوا لنصاف نص في كويس ونص في كويس وما ما يبانش كامل ما تخرج لكمش قطعه كامله هكا. فوالا كما راكم تشوفوا نحو كامل هذوك الزوائد. نروح نحي هذوك لي زابا كما شفتوني تنقوهم بنفس الطريقه. فوالا كما راكم تشوفوا هنايا نروحو نقطعو نجو سوا في هذاك العصعوص اللي ما بين الرقبه ولا كركاس هذيك. فوالا تاع الجناح. فوالا نروحو نحو هذيك لابو تاع الرقبه كما راكم تشوفوا نقطعوها بهذه الطريقه ونزيدو نحو هذوك لي بومون. نجي نقسم انا الصدر تاعي هنايا على شحال من قطعه كيما حبيتو. حنا كل ما على حساب عدد افراد العائله وعلى حساب الضيوف اللي يجوكم. فوالا كيما راكم تشوفوا هذا كان خليته قطعه كامله وانتم تقدروا تقطعوهم هكايا على زوج كي يكون الصدر تاعكم كبير. فوالا هادو هما لي كركاس تاعنا ولي زابان تاعنا بعد ما نقيناهم. فوالا كيما راكم تشوفوا. وخياتي هذه هي طريقتي في تقطيع الدجاج بطريقه احترافيه وراح تقطع لكم وتخرج لكم قطع كثيره من تاع الدجاج اللي راح تحمروا بها وجهكم. وان شاء الله خياتي يعجبكم الفيديو تاع اليوم وديروا لي جيم وكومنتير والبارطاج وتبقوا على خير في وصفه جديده.